كان حياة النبي صلى الله عليه وسلم كان كلها إيثار. يعني إيه؟ كان يعطي الناس حتى الشيء اللي هو محتاج له صلى الله عليه وسلم، عشان يعلم الدنيا كلها نعمة الإيثار، ويعلمهم قول المولى عز وجل: ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. فالنبي صلى الله عليه وسلم كان يجلس مع الصحابة، وإذا جاءه أي شيء كان يوزعه على أصحابه. يأتي إليه الطعام لو كان على سبيل الهدية يأكل ويطعم أصحابه، ولو كان على سبيل الصدقة كان لا يأكل من الصدقة، كما كنا من قبل عن النبي صلى الله عليه وسلم. في يوم من الأيام النبي جالس كالعادة بيعلم الصحابة، وكان حريص جدا أنه يخرج الجيل دوت. خدوا بالكم، هو ده اللي يحمل هم الإسلام، وهو ده اللي هيعلم الدنيا كلها الإسلام، وهو اللي هينشر الإسلام. فكان النبي حريص كل الحرص ان هو يعلم الجيل ده على الكتاب وعلى السنة وعلى العقيدة الصحيحة، ويعلموا المعاملات والأخلاقيات والسلوكيات وكل حاجة جاء بها النبي صلى الله عليه وسلم، لأن هو ده الجيل اللي يحمل هم هذا الدين. فالنبي عليه الصلاة والسلام جالس وسط الصحابة عمال بيعلمهم بيربيهم، وفجأة جاءه رجل غريب ضيف، فقال: السلام عليك يا رسول الله. فرد عليه النبي بأحسن مما قال، لأن النبي كان يكافئ الناس بأفضل مما يفعلون وأفضل مما يقولون. هو قال له: السلام عليك. قال: وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وده درس جميل جدا. وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو مثلها. يبقى إذن يا إما تحيي بأحسن منها أو مثلها. فالنبي عليه السلام رد عليه السلام، ثم قال له رجل: يا رسول الله إني جائع، ألا تضيفني؟ يعني مش ممكن تضيفني عندك عشان آكل؟ قال: انتظر حتى نرى ما في بيوتنا. فأرسل النبي صلى الله عليه وسلم لبيوت أزواجه 9: هل عندكم من طعام؟ فكان الجواب في بيوت النبي صلى الله عليه وسلم 9: والله يا رسول الله ما عندنا إلا الماء. الله! سيد ولد آدم صلى الله عليه وآله وسلم، اللي عرضت عليه كما هو قال، هو اللي قال كده صلى الله عليه وسلم، قال: عرضت علي جبال مكة، وفي رواية: عرضت علي جبال الصفا أن تصير لي ذهبا. ربنا عرض على النبي عليه السلام: انت لو فاكر ان انا يعني معيشك العيشة ديت، ده مش لهوانك عندي يا رسول الله، انت اكرم الخلق عند الله سبحانه وتعالى. ولكن المولى عز وجل جعل النبي أسوة وقدوة للناس كلها. فلو كان النبي حياته كلها فقط ثراء وأموال وكنوز لكان الأغنياء يقولون: نحن نبحث عن المال ونجري وراء المال حتى نتأسى بالنبي صلى الله عليه وسلم. لكن النبي صلى الله عليه وسلم مش زي ما الناس فاهمة. النبي ما كانش فقير، النبي كان غني، بس كان لا يترك شيئا في بيته. كان هو ليه خمس الغنائم، وكان يوزعها على الفقراء واليتامى والمساكين إلى غير ذلك. وكان يجي له أموال كثيرة وكان يوزعها كلها، حتى أنه قال: ما يسرني أن عندي مثل جبل أحد ذهبا يبيت عندي ليلتين إلا وأن أفعل به هكذا وهكذا وهكذا. يعني وزعه على كل اللي حواليا صلى الله عليه وسلم، بيعلم الدنيا كلها الكرم. ولذلك سيدنا ابن عباس كان يقول: كان النبي أجود من الريح المرسلة، وكان أجود ما يكون في شهر رمضان حينما يأتيه جبريل يدارسه القرآن صلى الله عليه وآله وسلم. فالنبي جالس، الرجل بيقول له: إني جاع يا رسول الله. فقال له: طب نشوف. نظر في بيوته 9 ما لقاش ولا حاجة إلا المية. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: من يضيف ضيف رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ مش هيسيبه جعان. قال لهم: من يضيف ضيف رسول الله؟ فقام رجل من الأنصار، وفي رواية أنه أبو طلحة الأنصاري. أبو طلحة الأنصاري قال له: أنا يا رسول الله، أنا أضيفه. فأخذ الراجل معاه البيت، وبعدين جه يوصل عند باب البيت، قال له: انتظر بس يعني أشوف الطريق. فدخل على زوجته: السلام عليك يا أم سليم. قالت: وعليكم السلام. قال: ما عندك من طعام؟ قالت: ما عندي إلا قوت الصبية، ما عنديش غير الأكل بتاع الأطفال الصغيرين بتوع ولادنا. فقال لها: نوميهم وأعد الطعام لضيف رسول الله صلى الله عليه وسلم. قالت له: سمعا وطاعة، يعني طالما النبي عليه السلام ده ضيف النبي عليه السلام، ده احنا ما ناكلش، المهم ان ضيف النبي عليه السلام ياكل. فقالت: سمعا وطاعة. قال لها: بس خدي بالك من حاجة، لما يجي الضيف ونحط قدامه الأكل، حاولي تعملي نفسك بتظبطي المصباح. طبعا كان المصباح عندهم كده ايه، لمبة كده كيروسين شغالة بالجاز يعني. فقال لها: يعني اعملي نفسك، او شغالة بالزيت. قال لها: اعملي نفسك انت بتصلحي اللمبة واطفيها. قالت له: طب ليه هنقعد في الضلمه؟ قال لها: ايوه انا عايز نقعد في الضلمه. قالت له: ليه؟ قال لها: لان الاكل الموجود ما يكفيش الا واحد بس، فهو لو شاف ان الاكل اللي قدامه ما يكفيش الا هو بس،
مش هيرضى ياكل وهيحاول يخليني اكل، ولو كلت هو مش هيشبع. فانا هعمل نفسي ان انا باكل وهحرك بقي، وانت كمان حركي بقك من بعيد وانت قاعده بعيد، عشان هو يظن ان انا وانت بناكل فياكل وما يكسفش ويخلص الاكل ايه اللي قدامه. شوف الاخلاق وشوف مراعاه الذوقيات. اولا شوف كرم الضيافه. هو الرجل اصلا بمجرد ما النبي عليه السلام قال من يضيف ضيف رسول الله لم يتردد، وهو عارف ان بيته ما فيش اكل غير شويه اكل صغيرين، ومع ذلك ما ترددش. ليه؟ حب لرسول الله صلى الله عليه وسلم، وامتثال لامر النبي صلى الله عليه وسلم، وامتثال بقى للسمع والطاعه، ان ما دام النبي طلب خلاص ننفذ على طول. دي اول حاجه. الحاجه الثانيه كرم الضيافه، والنبي صلى الله عليه وسلم اخبر كما في البخاري ومسلم قال من كان يؤمن بالله واليوم الاخر فليكرم ضيفه. يبقى اكرام الضيف يا حبايبي من الايمان بالله واليوم الاخر. يا سلام. وان الانسان من جواه يعلم يقينا انه ما انفق شيئا الا والله عز وجل يخلف له خيرا منه. قال جل وعلا وما انفقتم من شيء فهو، يعني الله، فهو يخلفه وهو خير الرازقين سبحانه وتعالى وجل جلاله. الحاجه الثالثه شوف الذوقيات الجميله. ما هو الراجل هيقعد ياكل والاكل قد كده واحنا قاعدين احنا الثلاثه، هي قاعده على جنب وهم الاثنين قاعدين مع بعض، هيلاقي الاثنين ما بياكلوش مش هيرضى ياكل، او هياكل لقمه يقول شبعت الحمد لله عشان هم ياكلوا. لكن هو قال لها ايه؟ قال لها اطفي المصباح كانك بتصلحيه وكان الزيت خلص، واطفي المصباح خلينا احنا نحرك بقنا فيظن ان احنا بناكل فما يتكسفش وياكل. وده اللي حصل. فالرجل اكل لحد ما خلص الاكل تماما ثم انصرف من عند هذا الصحابي الجليل. والاولاد باتوا ما كلوش لقمه، والام باتت ما كانتش لقمه، وزوجها بات ما كلش لقمه. تخيلوا حضراتكم، تخيلوا حبايبي مدى الايثار العظيم دوت. المهم بعد كل ده الضيف مشي وهم وقفوا بقى يصلوا قيام الليل ويذكروا الله عز وجل ويقرأوا قرآن ويستغفروا. ولما جه وقت صلاة الفجر خرجوا عشان يروحوا يصلوا الفجر. فراح للنبي عليه السلام، فأول ما النبي شاف هذا الصحابي الجليل اللي هو أبو طلحة الأنصاري ابتسم في وجه أبي طلحة. في مفاجأة حبايبي مستنياه. جبريل عليه السلام نزل من فوق 7 سماوات عشان يبشر النبي صلى الله عليه وسلم بشرى خاصة بهذا الصحابي الجليل اللي هو أبو طلحة الأنصاري. أول ما النبي شافه قال له لقد عجب الله، وفي رواية ضحك الله من صنيعكما بضيفكما الليلة. تعجب المولى عز وجل من هذا الإثار الجميل اللي انت عملتوه مع الضيف ده. وضحك ثبت في رواية عند أحمد أن الله عز وجل إذا ضحك إلى عبد في موطن من المواطن فإنه يدخل الجنة يوم القيامة بلا حساب ولا عذاب. يا الله. بفعلة بسيطة جدا إنهم أكلوا الضيف الأكل بتاعهم مرة واحدة واستغنوا عن الأكل في الليلة دي. إيه المشكلة؟ إيه اللي هيحصل؟ في حاجة نقصت فيهم؟ حد فيهم مات؟ حد حصل له حاجة؟ أبدا. وربنا سبحانه وتعالى بيعوض. والصبحيه هيلاقوا اكله هياكلوا الحمد لله، ولما ياكل الصبحيه هينسى انه كان جعان بالليل. لكن خد الاجر الكبير ان الله ضحك من الصنع اللي عملوه ده او من الفعل اللي عملوه ده، فاوجب لهم الجنه بغير حساب ولا عذاب. الله. فنزل قول الله عز وجل ويؤثرون على انفسهم ولو كان بهم خصاصه. والخصاصه هي شده الفقر. يعني الواحد مثلا يبقى في بيته سندوتشين فول فيعدي عليه 2 فقراء وهو محتاج ياكل سندوتش وزوجته تاكل سندوتش، ولكن فجأة قال لها ايه رأيك؟ الناس دول غلابة، واحنا انا وانت ما اتغديناش او ما اتعشيناش، لكن هم ممكن يكون بقى لهم يومين ما كلوش. ندي كل واحد سندوتش؟ قالت له ندي كل واحد سندوتش. فادى ده سندوتش وادى ده سندوتش، فالاتنين شبعوا. ومن احياها فكأنما احيا الناس جميعا. وياخدوا الثواب عظيم جدا. الإيثار ويؤثرون على انفسهم ولو كان بهم خصاصة. ده اللي عمله الصحابي الجليل دوت مع ضيف رسول الله صلى الله عليه وسلم. وده بيمثل لنا قد ايه كانوا بيحبوا النبي، وقد ايه كانوا بيحبوا كل من يحب النبي، وقد ايه كانوا بيمتثلوا ويطيعوا امر النبي في كل صغيره وكبيره، وقد ايه ان هم كان عندهم كرم الاخلاق وكرم الضيافه، وكان عندهم السخاء والايثار، يعني سجيه موجوده في حياتهم. وقد ايه كان عندهم ذوقيات وبيراعوا مشاعر الناس. لما قال لها اطفي النور عشان ما يشوفناش واحنا قاعدين من غير ما ناكل فنؤذيه بذلك فيضطر انه ياكل نص طقه ولا ياكل حاجه بسيطه ويقوم ويسيب الاكل. وهكذا بنتعلم من تلك المواقف وتلك القصص، بنتعلم اخلاقيات النبي صلى الله عليه وسلم. ونتقابل بكره مع قصه جديده من قصص الرسول. وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. بحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.